مع محروق بزاف، محروق بزاف. عرفتي شنو؟ بنادم يحيد لك قرجوطك، قرجوطك باش كتصور كيحيد لك. ماشي نقول لك شي دريه ديال ذاك الدريه، كنقول كتسخر على الحانوت، الا شاف دا واحد كتروم الحيط يدوزو. قسما بالله والشهادة هذه هي الله يرحمها. كنتمنى ان شاء الله من الله والسلطة يجبدوا لي الحق ديالي الاعدام، باغي لي الاعدام. والله يا خويا باغي لي الاعدام، انا ما كرهتش اخويا عندي. والله ما كاين خيانة، الخيانة راقد معايا في داري، كاين شي خيانة في داري انا راقد معايا في داري هو وياه. جوج مع 11 صف على الخيانة فين كان؟ انت كنتي كتصرف عليه؟ انا اللي كنصرف عليه هو، وما فهمتش انا هذا السيد، والله ما فهمته على جارية بحال هكا، ما فهمت. الدريه عزيزه عليا بغا يحيدها ليا، ما فهمتش والله ما فهمت والله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كي دايرين اخوتي؟ بخير، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى ما يرام. كلكم على علم اخوتي المغاربة بالجريمة البشعة اللي وقعت في الدار البيضاء، اللي كنسميها انا الدار الكحله، ماشي الدار البيضاء الله يستر. واحد السيد صفاها الزوجة ديالو النهار الثالث ديال العيد الكبير بعد 4 شهور ديال الزواج، ماشي 30 عام ولا 40 عام ديال الزواج، 4 شهور ديال الزواج. كيف يعقل ان انت في 4 شهور اكتشفتي بان الزوجة ديالك كتخونك خيانة، مع العلم ان النسيب ديالك احسن نسيب في العالم، وكنت انا كنعطي جائزة نوبل في الاخلاص والوفاء، غنعطيها لهذا النسيب هذا احسن نسيب في العالم. حنا المغاربة كما درتي معنا وحله، الا كان نسيب مزيان كنديروا ال contraire العكس، الا كان ما مزيانش كنديروا المزيان معاه. حنا كنمشيو غير بالمقلوب في المغرب الله يستر. با خرج مسكين كيبكي كيقطع القلب، قال لك درت له العرس ما خليت ما درت له، تهلا فيه. ولكن انا اللي خرجت نقول لكم انا خوتي المغاربة بدون تزنديق بحال العادة وبدون لغة خشب، وانا ديما كنهضر في هذه القناة هذه المتواضعة ديالي وكنصح البنات قبل ما يتزوجوا، ولكن لا حياة لمن تنادي. الفيديوهات ديالي كيحجبوهم حيت انا كنور المغاربة ما كيبغيوش يدوزوهم، كيدوزوا واحد اللي قلت لكم كيحيد المايو ديالو كيبين المؤخرة ديالو، هذاك هو اللي كيطلعوه هما كيبينوه كيدفعوه. ومغاربه نيت هادو اللي كيديروا هادشي هذا راه مغاربة، هما اللي كيدفعوا هاد الناس اللي كيهبطوا المايوات ديالهم، هما اللي كيدفعوهم باش يزندقوا المغاربة. وحنا كيفيرميو les vidéos ديالنا، علاش كيسدونا كيديرونا à côté جانبا؟ علاش؟ لان كنوروا المغاربة. باش ما نطولش عليكم اخوتي المغاربة، وانا ديما كنهضر في هاد المواضيع في القناة ديالي المتواضعة، كننصح ديما البنات كنقول لكم الا بغيتوا تزوجوا بحثوا في داك السيد هذاك اللي غادي تشركوا معاه الحياة ديالكم، واش كيكمي الحشيش، والا كان كيكمي الحشيش وما تزوجيش به، سيري بحالاتك هربي بحالاتك، واخا تبقاي عانسه طول الحياة ديالك تبقاي بخير، ولا في التالي تلقاي راسك في الحفرة في القبور يصيفطك للقبور. الحشيش في المغرب كيخلطوه قلنا لكم بالاكستازي، كيدير امراض نفسية، في التالي غادي يخرجك بشي جنوبي. بعدي على اللي كيكمي الحشيش، عييت ما نهضر في هذه القناة هذه المتواضعة، لا حياة لمن تنادي. اللي بغى يتزوج يبعد على اللي كيكمي الحشيش، حيت ما كيكميوش الحشيش الاصلية بحال بكري. واش عمرك سمعتي على شي كتامي قتل المراة ديالو؟ كتامي كيكمي الحشيش قتل المراة ديالو، لان تما كيكميو الحشيش vrai حقيقية. الحشيش ال couleur ديالها صفر، الحشيش اللي كيكميو في الدار البيضاء الرباط ال couleur ديالها كحل، كيخلطوها بالاكستازي قلنا لكم ورجل النمل والحنه، راه كدير امراض نفسية واكتئاب وكيطلع داك الشيء للدماغ. شحال من واحد كيدور في الزناقي كيهضر بوحدو حماق كان كيكمي الحشيش، حيت ما كيكميش الحشيش vrai قلنا لكم. اللي كيكمي الحشيش بعدي عليه واخا تبقاي بلا زواج، في التالي المهم غادي تبقاي بخير tranquille، ما غيديرونجيك حتى شي واحد. هاد البنت هادي مسكينه الله يرحمها ويوسع عليها في هاد النهار يا رب العالمين. وبغيت منكم اخوتي المغاربة تهزوا اكو في الدار عيديكم العلي القدير الله سبحانه وتعالى خالق الكون، ودعوا لها بالرحمة والمغفرة مسكينه، حيت غدر هذاك ولد الحرام غدرها. بدل ما يمشي يذبح الحولي يشري حولي للمراة ديالو يذبحو، صدق ذبح المراة ديالو الله يستر، وبغى يفصل لها الراس ديالها على الجسد ديالها. هذا ما جاء على لسان الاب ديالها مسكين اللي كيقطع القلب، قال لك بغى يحيد لها الراس ديالها. هاد ال salopard هذا، هاد ولد الحرام هذا، هاد الخائن، هاد الغدار هذا. خطأ كبير ارتكبته هاد البنت هادي مسكينه الله يرحمها ويوسع عليها في هاد النهار يا رب العالمين، خطأ لا يغتفر، انها تلاقات مع هاد ال salopard هاد الزنتيق، بغات تجمعوه من الزناقي تردو راجل، ولكن هيهات. بنات الناس في المغرب مساكن ما عندهم سعد، ما عندهم زهر، غير الزنديقات هما اللي عندهم الزهر، هما بنات الناس مساكن كلهم راهم في القبور، توفاو بسبب هاد الزناديق هادو الله يستر. الغلط اللي ارتكبت شنو هو؟ انها قالت للاب ديالها غادي تبدلها برا، غادي تبدل مسكينه بالنية ديالها تزوجات، قالت له راه غادي يتبدل وغادي يولي راجل، ولكن في التالي صفاها لها ولد الحرام. داكشي باش كان عيان خطب في هذا المنبر هذا المتواضع، ولكن لا حياة لمن تنادي. وكنقول لكم بعدوا على صحاب البلية اللي مبلي بالشراب ومبلي بالحشيش ومبلي بالقرقوبي، ما عندكم ما ديروا به، وبعدوا عليه وقلبوا على ولاد الناس. ولكن الدنيا كتمشي غير بالعكس في المغرب. ولاد الناس كيطيحوا في الزنديقات كيتكرفسوا عليهم، وبنات الناس كيطيحوا في الزنادق كيتكرفسوا عليهم. الدنيا كتمشي غير بالمقلوب. ماذا عساي ان اقول الا لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل. خير الكلام ما قل ودل. اظن انني قلت ما فيه الكفاية اخوتي المغاربة. الله يهدي ما خلق، الله يهدي الجميع. كنتمنى من الله عز وجل يرحم ديك البنت هذيك مسكينه ويسكنها فسيح جناته. وكنتمنى منكم اخوتي المغاربة تهزوا يديكم العلي القدير للمرة الثانية وتدعوا معاها بالرحمة والمغفرة. مسكينه مشات شابه مسكينه، عاشت الحياة ديالها، ما شافت ما تشوفات، بغات تنقد داك الزنديق من الزناقي، تجمعوا وتردوا راجل استقصفتها للقبور وغدرها ولد الحرام. كنتمنى ليلة سعيدة للجميع، الى الحلقة القادمة ان شاء الله الرحمن الرحيم يا رب. الحمد لله، ولكن دابا حطمني ما بقاتش كتبان لي قدامي الدنيا. انا كاع بغيت نبقى نشوفها بنتي، انا ما باغي لا ولاد لا والو، ولا غلا ليا بنتي ومشات حالاتو، ما طالب ديال الدم ما طالبهاش بنتي، ما فهمتش علاش دار ليا بحال هكا، والله ما فهمتو والله. هي الكبيرة عندك؟ هي الكبيرة عندي، هي الكبيرة عندي، وهي اللي عزيزه عليا بزاف كاع، عزيزه عليا كامل. اللي يحط ليا صبع ولا ينهض لي على بنتي نقدر نسافر انا نبعد، انا لا جاي منين من البلاد، راه جاي منها هما باش نسافر ونعيشهم بخير. اش عندي انا؟ زاني بالعزيزه فيهم، زاني بالعزيزه فيهم كاع عزاز، ولكن هي عز منهم هي الاولى. عطب لي اخويا والله الا عطب لي والله. من الله والعدالة حط مدام اعدام، انا باغي لي الاعدام، ما نكذبش عليك والله اخويا، بغيت لي الاعدام من قلبي الخالص. علاش؟ حيت شواني وربني ما شاف بزاف. اش غنقول لك يعني، المهم غير تحس براسك راك ما بقاش هذاك السيد هو كيدور في الدنيا بحالو بحال البنت. هذا هو الموت، انا باش نتهنى، انا باش نعرفوا راه كواني فيها. ها هو والله بلا تصور هز مع مرارا وانت كتمرض ليا وكنهزها ومسكين كيضرب معايا تمام، وبغات دير دارها عصبني فيه ولد الحرام. شاك اش ندم العام؟ ما نكذبش عليك، عاد زيت ليه الفيني زيت ليه الاول وانتم زوج العائلة. ختو هي السبب فهادشي من الاخر، ختو هي السبب فهادشي. كانت خدامه مع واحد المعمل واحد الوقت، خرجتها انا كاع، بقات هي كتصل بيا النهار اللي بغيت يتزوج هو، قالت لي تعالى كاين واحد السيد الله يعمرها دار، هذه الناس دراري فرحنا بهم واحد شوي، دارت لي الكرامة انا سولت، قالوا لي راه واحد السيد يعني كان كيكمل حشيش، قلت له هذا السيد راه ما خدامش لينا، قالت لك بنادم راه كيتبدل وهذه، وقلنا حيد راه ما كاين باس، يعني الدريه هي باغا تتزوج. درت العرس من عندي والله الا من عندي، 4 ريال ما خاسرهاش هو، قلت لك 9 الملايين، وكاينين بكلشي بالتصاور بالملقعه جوجات ماشي وحده، والله الا مليون و80 باش جاتو لي. درتي عليه بحال ولدك؟ اكثر من ولدي، والعاود كنت غنجيبو ليه كون ما لقيتو مسافر مولاه، والله الا العاود كنت غنركبو فيه. قال لي خو راه ميتيم وكذا، قلت لي شوف راه غا بحالو بحال البنت، داكشي اللي غنخسرو عليه بجوج. شتي المنظر ديال بنتك بوحها شريك؟ ماشي شفت كلشي دابا، لا شتي داكشي والله تتبكي الدم. داك المنظر غيمشي من بالك، ما عمرو يحيد ليا من بالي، ما عمرو يحيد ليا من بالي صاحبي، نكذب عليك والله ما عمرو يحيد. حطمني قدمني سالي معايا يا صاحبي.